تشتري شقة استلام فوري ولا بعد سنتين؟ ده قرار بيعتمد على شوية نقط لازم تحطها في بالك، وساعتها تقدر تاخد القرار وانت مستريح. الاستلام الفوري مميزاته انك تقدر تعاين الشقة وتعرف حالتها الفعلية، ده غير انك ممكن تأجرها فورا او تعرضها بعد فترة للبيع، وده هيوفر لك الاستثمار اللي انت محتاجه. يعني استثمار آمن ومضمون وسريع. بس من عيوبه ان الاستلام الفوري تكلفته اعلى بالمقارنة مع الشقة اللي هتستلمها بعد فترة، وغالبا هتدفع قيمتها كاش لانك هتستلم فوري. نروح للشقة اللي ممكن تستلمها بعد سنتين مثلا. مميزاتها انك بتقسط ثمنها زي ما قلت، وبالتالي هتعرف تتحرك في اي مشاريع جنبها. ده غير ان قيمه الشقه دي وقت الاستلام ده لو فعلا هي الاختيار الصح هتكون ضعف او ضعفين الثمن اللي انت اشتريت بيه في الاول. بس من عيوبها انها مش بتجيب عائد سريع الا بعد الاستلام، الا لو قررت تبيعها قبل ما تستلم، وده مش هيكون قرار سليم الا لو اتزنقت فلوسها او ما قدرتش تكمل الاقساط. من الاخر احتياجاتك من الاستثمار في الشقه هي اللي هتخليك تاخد قرار الاستلام الفوري ولا بعد مده. وعلشان قرارك يكون سليم وانت بتشتري ده او ده، اختار موقع كويس يكون قريب من احتياجاتك اليوميه. وكمان الخدمات المهمه، لازم تتاكد من سمعه المطور العقاري اللي هتشتري معاه، وسابقه اعماله ورأي العملاء اللي قبلك، وايه المشاكل اللي واجهته. لو مش بتشتري من ديفلوبر معروف، يبقى لازم تتاكد من ورق العقار، من ترخيص البناء وتخصيص الارض، وتعمل عقد في الشهر العقاري عشان تضمن حقوقك. وطالما قلنا عقد، يبقى لازم نوضح فيه شكل الوحده بالظبط وقت الاستلام بأدق تفاصيل التشطيب. وقبل ده كله لازم تكون متأكد انك تقدر تدفع ثمن الشقة او عندك خطط للتمويل مناسبة لظروفك المالية.